انا كنحشم نبقى نضرب فيه. كيقول لي صافي بابا عاود، كنعاود، كتقول لي ماما راه باقي شي هاد الفيديو باقي كيعاد. حنا ما راضيينش بهاد الشيء اللي كيدير هاد المعيار. قلنا ليه الله يهديك بعد من هادشي، بقاش داير لينا هاد الحال. والناس كيشوفوني كيصعبوني، كيقولوا راه باغي يطلع، تا هو باغي يطلع في هاد، باغي يبان في هاد التصوير، باغي تا هو يتشهر. انا كنت باغي نتشهر ما نطلعش ليه ونبان راسي، نبان عندو. كي هو كنخرج ونقول ليه اجي عندي برا السطح ونصير عليه، كنصير نضربها باش يبعد من هادشي، يحيد لينا من هادشي. وباقي الله يعفو عليه. اش غنقول لك، هذاك السيد اللي دار مع هاد الحالة راه عايرنا، سب لينا جدودنا ووالدينا وكل شيء، وكنطالبوا نسمحوا حنا المسامحة. ما عندنا ما نديروا واحد الصداع، غادي نبقاو في هاد المشاكل وفي هاد الشيء. اللهم دبر راسو خليه منو الله. واخا سبنا وسب ليا مرتي وولادي ودار بنت بين ما عندي، حنا مسامحين، ما عندنا ما نديروا واحد الصداع.